السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيان؟ كلشي مزيان؟ صحيحه مزيانه. مرحبا بكم عندي في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم نعمل معكم الشيفلور. نوريكم المقادير اللي عندي. غاطا ديال الشيفرون. حنا تقولوا له كوليفلور. كل واحد شنو كيعيطوا له. عندي هنايا كوليفلور، ها هو وحده كامله، ونعملها بيشاميل. نعمل هنايا ديجا وريت لكم المقادير ديال البيشاميل. عندي نص لتر ديال الحليب، وعندي هنايا لي بزار، وعندي هنايا جوج مغارف ديال كبارين ديال الطحين ابيض، وعندي فرماج، وعندي الزبده. نعمل جوج معالق الزبده، ونعمل شويه د الملحه والكاوزه. هما هادو المقادير اللي غنعملو فيهم ان شاء الله. وغنمشيو نعمل لكم سميتو، نوريكم الطريقه. يلا صافي البنات، انا وجدت طنجره عملت فيها الماء طابو. غنعمل فيه كوليفلور، نعمل فيه شويه د الملحه الاول، شويه ملحه، وغنعمل هاد الشيفرون اللي يطيب هنا. ها هو ما تخليوهش يطيب بزاف، غير على ما خليوه شويه قاصح لحقاش باقي غيدخل في الفران. ودابا غنعمل بيشاميل. انا ديجا عملته معكم. هذاك الكغاطا نشعل هادي، نعمل جوج مغارف ديال الزبده. ها هو كبارين، نقصوا شويه على البوطه. غنحرقوا بهذا ديال الحلوه. كده وغنعمل هذاك جوج مغارف ديال الطحين بحال اللي وريتكم هذيك النهار. شفتوا هذيك الساعه نعمل نص الحليب. غنحركوها باش ما تلصقش. اللي بغى يعمل بيشاميل راه كيتباع هيداك مخدوم. انا كنعمل هذا بالدار. نعمل شويه د الملحه، نعمل شويه فلفل اسود هو اللي بزار، ونعملها شويه د الكاوزه. الكاوزه نبقى نحركوه حتى يتجمع لينا، وما نعملوش قاصح نورمال. صافي ما نطولش عليكم الفيديو. غنوجد هاد البيشاميل وهاد كوليفلور. هذيك الساعه نعمر معكم كغاطا وتشوفوها. دابا البنات انا هو كوليفلور طاب، غنعملو به كغاطا ديالنا. نعملو هنايا كامل هكذا، نصوبو هيدا باليد هكذا هيدا، ونعملو فوق منه بيشاميل. كيجي مزيون هاد كوليفلور شيفلور كل واحد كيقولوا هكذا. وغنعملو له شويه د الابزار، شويه صافي. ونعملو له فرماج اللي عندكم موزاريلا، عندكم اي فرماج اللي عندكم هكذا. وغندخلوها الفران على درجه 180، نشعلوه بجوج من الفوق ومن التحت. صافي هذيك الساعه نزولها في الفران ونوريها. يلا سلام البنات، انا خرجت الكاطه ديالي من الفران. غنوريكم كيف جات.
هيا راه كتجي لذيذه السنان بي، وقيسوها وردوا عليا. هيا شو كيفاش كتجي، شتي كتجي لذيذه. انا نوريلكم، شوف تبارك الله كيفاش كتجي. وقيسوا ردوا عليا ودعموني باللايك وبالصحه والراحه، وإلا عجبتكم بارطاجيو مع البنات. يلا